أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر. بعصاك الحجر. بعصاك الحجر. حجر. حجر. فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا. فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا. قد علم كل أناس مشربهم. قد علم كل أناس مشربهم. كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض. مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. ولا تستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير. اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم
إصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق بغير الحق